اوه. طلع في page. ها؟ في page باش الناس partager في les pages. رباني. واه. يولوا يديروا ولا خلاص. نعاودو نولو. حكمت. C'est bon راه مطلوب. نقول لك غادي ندير، عاود يحبس. باش غادي نديرو؟ شنو ندير؟ شوف غادي نروحو من هي، نروحو كشغل نخرجوا غير هنا. ماشي ديال رباني والله. هادي راه ماشي دخل منا في هذيك الجهة. غادي حنا نخرجوا من ندورو ونطلعوا من هنا نطلعوا جوا. نعم باش نقلبوا. صبروا شنو نديرو لهم ان شاء الله. خوتي السلام عليكم، ان شاء الله بتكونوا بخير. اش بغيت نقول لكم، هذا ال live مشوه le maximum. هذه وحده. الحاجة الزوجة رانا قلال، والله لا رانا قلال. دروك انت غير تخيل حنا رانا متقاسمين، رانا بزاف زعما ورانا شغل متقاسمين. تخيل انت مين تشوف exemple في بلاصة مبلع عندك ما كان حتى واحد صاي، سما دروك انت غير دير في حسابك 100 واحد 200 واحد ما يكفوش، 300 واحد ما يكفوش. الناس اللي راهي تسكن هنا في وهران ولا في ولاية واحدة اخرى partager. الناس اللي راهم هنا في وهران، اللي راهم هنا في وهران ولا ما يقدش يجي partager خويا، بارطاجيها ما كاش مش زعما هذا ماشي problème باش ما تعيونا ما والو. ان شاء الله يا ربي اليوم ان شاء الله يا ربي رانا نشوفوا حاجة تاع خير باذن الله. اوه بالله كاع منه. oui صاحبي شو هذا؟ لا بصح انا ما شفتهاش مبلعه، دخلنا حنا الاولى، حنا ما كاش على بالنا، تبع عاد باش لقيناها مبلعه. شوف انا ما ندخلش فيها كبلايص طالع غادي par exemple تلقاه ميت تروح déclarer بلي لقيته راحت عليك تجرجير commissariat كيف لقيته هنا فولت عليه صاي ميت validé صاحبي مثالي 60 ساعة الا راه في الغابة. بالك ما يكونش هنا، بالك ما يكونش هنا يا خويا، بالك ما يكونش هنا، بالك ما يكونش هنا بلاص قايطه. اقل. المهم اسمع لي. ماشي ديال عاود تخرصم اللي نعاودو نعيطوا له، دخل منه كي اسمعني اسامة، هو دخل منه خش على غادي يخرج من هنا، من حنا جاتنا مبلعه تما من هنا كاين. حنا تبغي نطلعوا من ندخلوا نطلعوا من ندخلوا. فوتنا هكا رانا شعب. طلعنا منا وتلاقينا هنا يا دروك. واه هذا وين جينا؟ حنا كنا من تحت. ها؟ واه تسمى دروك اللي قلنا منا نعاودو نتفاهموا باش نعاودو نشوفوا وين نروحوا. صاي يدير ما لقيت والو، ما كان والو. لقيت الزبي وكان راني هنا انا راني باين هبل السيد مازال ما تلاقيناه. يدير ديك التربيبه تاعك ما تلقاش. راكم تشوفوا يا خوتي حنا شعرانا غير في ميزكم نتوما، غير استغلوا شوفوا غير شعرانا. هذا غير groupe، هذا غير groupe. تخيلوا دروك نتوما هذا الغابة قداه، تخيل انت 200 واحد ولا 300 واحد، تدخل لك انت في عقلك ما تكلش عليه. قول لهم يجوا راهم دوكا، قول لهم اللي ما عنده والو. لا نتمشوا كيما نتمشوا ال groupe. حنا جايين قبيلة سامي كنتو جايين نتوما هاكا، وحنا جايين من الفوضاوي، وهما كانوا داخلين منا ال groupe تاع ال randonnée صح، ودخلوا دروك راهم داخلين هاودين هاكا، وانتم راكم طالعين كيما هاكا. بلاصة واحدة مازال ما فتشناش، ما دخلناش ال ferme. ال ferme راه هضر معاها صاحبي، هضر مع السيد يا دي محمد، ما كانش حاجة سموها خاطي. دخلنا ال chantier، دخلنا وين راه ما كانش. تروح عند عمي علي حكى معاه بصح صاحبنا اللي كان معانا دروك، من بعد قال لي بلي مش زعما ما يعجبنيش وكاع، روح ديكلاريت عندي gendarme عليه زعما باش شغل هما يروحوا يدخلوا. شوف صاحبي نهضروا logique، انا راهم حاسبين اني ترشق لا سيد فوت كياها باش هو يشوف بلي عندك حنا شعرانا محمد. هدر خويا les compteurs ما لقاتهاش، كلاب ما لقاوهاش، les gendarmes ما لقاوهاش، 60000 بنادم ما لقاش، وين بغيت تلقى؟ هادي باينة باللي حاجة تاع خطيف. زيد partager، زيد partager، partager، partager. كاين وحدين هنايا دخلوا لي الشك. وين؟ وحدين هنايا كانوا مريحين ثلاثة عباد، كي تجي داخل من résidence en face راهم ثلاثة عباد مريحين وغاديين يتختنوا. هذه انا تاني. وينها في ال tunnel؟ هنا هذيك فترة ما عندك ماشي تاع les gendarmes. مالك سير مالك خويا زيد في الاخر تاعك. رانا ميت عباك بلاك تطيح لي في ال moral. انا نزعف كيما هكا محمد، نلقاوه في سبيطار، نلقاوه في حاجة. لا ما قلتلكش تلقاو ميت، بصح اسمعني 60 ساعة الا نقولوا. محمد يا ما راناش فيها تصوالح يا خويا، هادي حوسوا بالله فمك مالك، انت شنو دخلك انت فيه، انت لا راه ميت ولا لا؟ اسامة كاينه حاجة دروك، كاينه حاجة خصنا نعاودو نتلامو، ندخلو في بلاصة اللي شغل يكون فيها الشك هكا شوية، يكون فيها شوية شك، فاهمني؟ قال بلاصة تخاف منها كيما هكا، parce que دخلنا مليح هودنا جماعة لتحت، عاودنا طلعنا ما كان والو، ما كان والو. قاسم جماعة تاع شحال راهم واحد 50 بنادم هودوا تحت. راه ثلاثة تاع les groupes هاودين. انا groupe اللي كنت مع هادي منا كاع تمشينا باش تفهموا. هذه قاعد ضربتوها منا هذه. بعد تلاقينا خمسة تاع les groupes معاهم، هضرنا منا gendarme منا نديرو، قال لك نصدموا. صح. قال لك لا. اش دير؟ راك داير live، قول لهم يعاونونا الناس اللي راهم تما يروحوا للسبيطارات يحوسوا يديكلاروا في السبيطارات. خوتي السلام عليكم، السلام عليكم خوتي. bon جماعة اللي تقد تعاوننا، اللي تقد قول لهم الاولى يبارطاجوا كاع، بارطاجوا ال maximum، بارطاجوا. انستا ولا فيسبوك؟ يا ربي دايرة في انستغرام ولا فيسبوك؟ بارطاجوا خوتي، بارطاجوا. فيسبوك هذا. جماعة الله يخليكم، خلونا من les rumeurs هذه تاع تلاقينا في واتسوف، تلاقينا parce que السيد راه هنايا، اللي قد يعاوننا بحاجة ما قدش يجينا الكناسل يروح للسبيطارات، يعاوننا يروح للسبيطارات، يدخل السبيطارات، يروح لل commissariat، مانيش عارف اللي عنده عارف لي كاش militaire يسقسي الناس اللي تما في العسكر. ما عاونونا ماشي غير بلا ماشي غير تحوسوا تعرفوا الشكاين وصاي، عاونونا جماعة. اللي قد يجي واللي قد يجي داخل الغابة، رانا قريب 300 واحد ولا 400 واحد هنا في الغابة ومازال ما درنا والو. les gendarmes la police، وهذا خونا ويلا نلقوه. ما كاش واحد فيهم يكون، وما كاش من هذه اشاعات تاع راه في واتسوف وراه منا وراه منا، ما كاش منها، راه كاين des preuves باللي راه هنايا، شفناه بالكاميرات باللي دخل. شوفوا مشيت البحر، شفتنا هذه الناس، شفنا مشيت البحر، شفنا مشيت البحر. جماعة اللي قد يعاوننا يتفضل معانا، واللي ما قدش يلحقنا الغابة يوصل سبيطارات، يوصل مش عارف les cliniques privées، اللي عندها فاميلته contact هنا في كناسه اللي كونتاكتيهم، بالك سبحان الله لقاوه مقرود ولا كاش عارف كيما هكا رفدوه ولا. جماعة عاونونا ربي يخليكم باش نلقاوه. رانا هنا حتى الحشيه، رانا هنا حتى الحشيه. خوتي راه في 3 minutes ياك راه يتمشى، غادي نقول لكم زعما نعي واحد الحاجة، الناس اللي راهي تلقى ال source ويوصلوها des messages وكاع، روح وصلي على ال source، ما تجيش عندي وتقول لي روح وصلي على ال source مين جا. كاين حاجة ال message discussion تاع فكريني ولا راه تدور في الانستا ما كاش منها، راهم يزيدوا زادوا واحدة اخرى، عباك شاف فيها ال vues زعما تاع باش شغل زعما يزيد يمشي لك زعما راك فاهم، يدير لك vues. هذا راه بعد الشعب فهمهم اسامة، تليفون راه طافي. واه ابونينا يبان لهم بلي اونلاين مثالي. لا بصح كوم فيه العسل تاع اونلاين من تكون abonné، ما كاش منها، ما كاش اونلاين، ما داير ni story ni والو، ما كاش اونلاين بصح هادو واه justement كيما تاع تشوفوا كاع. كي نديروا l'essentiel دروك من نعاودو بوجو راكم تما طالعين منها صاي كملناها. واه دروك طلعتوا مشيتوا مانيش عارف، دوك كاينه حاجة نعاودو نتلايمو كاع، نروحو داخل chantier نفتشو دار، نروحو نشوفو. هيا روح، هيا نروح نتوكلوا على ربي، روح. واه وليد هيا صاحبي زيد معانا. واه صبرت شو ولا شو قلت لك مالك؟ واه بصح عندكم autorisation de هادي ارواح نسيو معليش انا غادي نسيو. شكون؟ صبروا حنبوكم جماعة. مجيد اسامة تعرف بلي ال domaine تاع l'immobilier داخل فيه chantier بلا autorisation interdit تدخل، ماشي تاع بوليسي تاع promoteur هو يسني لك باش تدخل، parce que يطيح عليك حجره يطيح عليك gravats هو يباصي. تما هذا اللي قال لي دخلت chantier انا ما نامنهش. خدام ما يخلوش يدخل من خمسة ولا دخلنا chantier تحت كاع دخلنا، ما هضروش معانا، ما هضروش معانا، قلنا لا ماشي نشوفوا، قال لك شوف روح. انا على بالي بلي interdit دخلتوا على غبيت عاود تدخل، ماشي حنا chantier بلا autorisation بلا badge. صاحبي ما طلعناش لا طلعتوا نتوما كلشي شفتوا. غادي نسقسيك كاين اللي وين طلعنا دوك هاد السيد، هذا السيد صاحبنا نعرفوه جاي تريني بالبارا ويخرج. صاحبي ماشي راهم يهضروا parce que دروك هما déjà ما راهم ضاربين كاع الغابة، راك فاهم؟ سما دروك automatiquement تولي فيه تاع يقلك تتفاهم باش تعاود دير ال pas suivant. هذه هي. لا ثاني نكونوا شوية logique. لا ما فيهاش. شوية logique. كاميرا داروها من تماك حتى وين حنا جينا، ما كانش اللي دخلها في ال chantier اللي حدا، ما كانش اللي يدخل، ما كانش كاميرا. هاك شفنا هاك شفنا في ال chantier كنا لقيناه. لا ماشي الشونتيات اللي راهم اللي راح حداه l'auto، اللي راح حداه l'auto كاميرا شافته كي نزل من l'auto دخل غلط تما فوق خارج.